عم تحكي؟ وين الحب؟ وين الورود؟ وين الحب اللي غرقتني فيه؟ شو هالغمار؟ جاوبني، وين الحب؟ قال لي انتي مش قد الهوى، سيب الهوى لناسه، ايه دخلك باحساسه، البعد فيكي حلال، وانا من ساعتها بعد. قال لي من الكلام اللي بيوجع ياما بزيادة، وانا سبته يتمادى. اصل السكوت ما بدك تقولي شيء في الحالة دي هو أبلغ رد. عايزني أحبه وأمشي في سكة مغمضة وياه، وأصبح ألاقي نفسي ضحية جديدة من ضحاياه، وآخد لي سنين دموع وعذاب وندم وأنا بنساه انساه. عايزني أسيب له قلبي ده اللي ما حلتش غيره، وأسلم ليه وأسيب نفسي وأنا واثقة في ضميره، وضميره مات واللي يموت ما بترجعلوش حياة. عمار، أنا وقت بطلع فيك بحسك إنسان تاني كليا. بطلع بعيونك بخاف. عارفة إنه مجروح، جرحي مش قادر في يوم ينساه، والجرح ده خلاه يشوف في كل واحدة من حبه القديم صورة. خايفة اديله قلبي واكون له حضن امان فيكسرني، ومين هينصرني ساعتها لو خاني يا ناس؟ ما انا برضه معذورة. عايزني احبه وامشي بسكة مغمضة وياه، واصبح الاقي نفسي ضحية جديدة من ضحاياه، واخد سنين دموع وعذاب وندم وانا بنساه انساه. عايزني اسيب له قلبي ده اللي ما حلتش غيره، وانا واثقة في ضميره، ضميره مات واللي يموت ما بترجعلوش حياة. شو يعني؟ يعني بدك تطلقني، عم تسمع؟ بدك تطلقني.